لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رئيس هذا الحفل الكريم، إخواني وزملائي، سنتوقف اليوم مع آيتين من سورة الحجرات فيهما من دروس الأخلاق ما لو سارت عليها المجتمعات لأصبحت آمنة مطمئنة. وليس لي حاجة أن أتلو أمامكم الآيتين فسمعتموهما من المساهمين السابقين، وحتى يكون حديثنا واضح المعالم سأتناول معكم 3 نقاط رئيسية. الأول سبب نزول السورة وأهميتها. الثاني النكات اللغوية والبلاغية في الألفاظ والمفردات. والثالث الدروس العملية لنا. أما سبب نزول هذه السورة فهذه السورة نزلت أساسياً في الأعراب الذين أسلموا ولم يدخل الإيمان في قلوبهم وأعماق صدورهم، وكانوا لا عهد لهم بآداب إسلامية يجب على كل مسلم الالتزام والاتصاف بها. فتشتمل هذه السورة جوهرياً على التوجيهات الإسلامية والأخلاق الربانية التي لا بد منها لبناء مجتمع إسلامي صالح آمن من كل سوء خلق ربما يؤدي إلى خراب العمران وتمزيق القلوب وفساد الجو. فلذلك تعرف هذه السورة بآداب القرآن. ولا شك أن هذه السورة لا تزال تحمل لنا مبادئ قيمة وقيم خلقية نحن في حاجتها أشد الاحتياج. أما المفردات التي تحتاج إلى شيء من الشرح والإيضاح فهي السخرية. السخرية الاستهزاء والاحتقار، فقد نهانا الله تعالى عن السخرية معللا أن المسخور بهم ربما يكونون أرفع درجة وأرقى منزلة عند الله تعالى من الساخرين بهم. ثم نهى الله تبارك وتعالى عن اللمز بدلا عن الهمز. لماذا؟ هنا تظهر بلاغة القرآن، فالهمز كما يقول اللغويون لا يكون إلا باللسان، وأما اللمز فيكون باليد والعين والإشارة واللسان. سبحان الله، الإيذاء بهذه الطرق كلها منهي عنها، لا باللسان فحسب. ثم نهى الله تبارك وتعالى عن التنابز بالألقاب، والألقاب جمع لقب وهو اسم غير الذي سمي به الإنسان، والمراد هنا لقب السوء. والتنابز أن يلقب بعضهم بعضا بلقب السوء لبعض ضعفه ولبعض مساويه. فنهى الله تبارك وتعالى عن التنابز وقال مهددا بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. ومعلوم أن الظلم لغة هو وضع الشيء في غير موضعه، فعندما يلقب بعضنا بعضا بلقب السوء لبعض ضعفه نظلم، أي نضع الشيء في غير موضعه، لأنه إنسان كرمه الله، فكيف بنا أن نهينه ونعيره؟ ولقد كرمنا بني آدم. ثم نهى الله تبارك وتعالى عن اجتناب كثير، ثم أمر الله تبارك وتعالى باجتناب كثير من الظن، ولم يقل لا تظنوا بل اجتنبوا، إشعارا بضرورة البعد الشديد. فمجرد القرب من سوء الظن بداية للانزلاق نحو التجسس والغيبة. وبعض الظن الذي هو اسم هو ظن السوء بأهل الخير، والإثم
هو ما يستحقه الظان من العقوبة. ثم أمر الله تبارك وتعالى ثم نهى الله تبارك وتعالى عن التجسس، والتجسس البحث عما ينكتم عنك من عيوب المسلمين وعوراتهم. وأما التحسس فهو في طلب الخير، كما ورد في سورة يوسف: يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله. ثم ورد النهي في هذه الآية عن الاغتياب، وهو إثم شاع بيننا، حتى قال الشاعر الأردبي: वो कहते मुखलिसी है कि यारों की बज़्म से, वो कहते मुखलिसी है कि यारों की बज़्म से गीबत निकाल दें तो फ़कत खामोशी बचें। यानी बलग अदम वजूद الخلوص في مجتمعنا إلى حد إذا أخرجت الغيبة من نوادينا ومحافلنا لم يبق إلا الصمت. فنهى الله تبارك وتعالى عن الاغتياب قائلا: ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، أي لا يتناول بعضكم بعضا بظهر الغيب بما يسوء، كما ورد في حديث أبي هريرة الثابت في الصحيح: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أتدرون ما الغيبة؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: ذكرك أخاك بما يكره. فقيل: إن كان في أخي ما أقول؟ فقال: إن كان فيه ما تقول فقد اغتبت، وإن لم يكن فيه فقد بهت. ثم قال: أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه؟ مثل سبحانه وتعالى الغيبة بأكل الميتة، لأن الميت لا يعلم بأكل لحمه، كما أن الحي لا يعلم بغيبة من اغتابه. ذكر معناه الزجاج فيه إشارة إلى أن عرض الإنسان كلحمه، وأنه كما يحرم أكل لحمه يحرم الاستطالة في عرضه. وفي هذا من التنفير عن الغيبة والتوبيخ لفاعلها والتشنيع عليه مما لا يخفى. ثم قال: فكرهتموه، أي كرهتم هذا فاجتنبوا هذا أيضا. والآن نأتي إلى محورنا الثالث، هو الدروس العملية لنا، هو أن نجتنب من كل هذه المعاصي التي ذكرت هذه الآية. هي 6: السخرية، اللمز، التنابز بالألقاب، التجسس، وسوء الظن، وكذلك الغيبة. وهذه المعصية قد شاعت بيننا، والآن نسأل الله التوفيق أن نمتنع من هذه المعاصي كلها. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، إلى آخر الآية. أيها الإخوة، أريد أن أقدم تفسير الآيتين من سورة الحجرات. أيها الإخوة، الأخلاق الحميدة لها أهمية كبيرة، وهي مجموعة الصفات الحميدة التي يتحلى بها الإنسان. والأخلاق الرذيلة لها وعيد كبير، وهي تشمل السخرية والهمز واللمز والتنابز بالألقاب وسوء الظن والغيبة
كما تشير إليها هاتان الآيتان. فالآية الأولى تنهى عن السخرية، فقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم إلى آخر الآية. أي يا أيها المؤمنون بالله ورسوله لا يهزأ رجال من الآخرين، فربما كان المسخور بهم عند الله خيرا من الساخرين بهم، ولا يهزأ نساء من نساء، فلعل المسخور منهن يكن خيرا من الساخرات. وقد وردت شناعته في الحديث النبوي، حيث قال النبي صلى الله عليه وسلم: من عير أخاه بذنب لم يمت حتى يعمله. هذه الآية تنهى عن الهمز واللمز، فقال تعالى: ولا تلمزوا أنفسكم، أي لا تلمزوا الناس، ولا يطعن بعضكم على بعض، ولا يعيب بعضكم بعضا بقول أو فعل أو إشارة. وقد جعل الله لمز بعض المؤمنين لمزا للنفس، لأنهم كنفس واحدة، كما قال تعالى: ولا تقتلوا أنفسكم. هذه الآية تنهى عن التنافس بالألقاب، أي التداعي بالألقاب التي يسوء الشخص سماعها، فقال تعالى: ولا تنابزوا بالألقاب، أي لا يلقب بعضكم بعضا لقب سوء يغيظ. وقد نص العلماء على تحريم تلقيب الإنسان بما يكره. هذه الآية تنهى عن سوء الظن، فقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم. أي يا أيها المصدقون بالله ورسوله ابتعدوا عن كثير من الظن، فيشمل بعض الظن سوءا، وهو أن يظن بأهل الخير، وهذا هو الظن القبيح. وأما حسن الظن فهو مقبول ومحمود عند الله سبحانه وتعالى، كما ورد في الحديث النبوي، حيث قال النبي صلى الله عليه وسلم: حسن الظن من حسن العبادة. هذه الآية كذلك تنهى عن الغيبة، فقال تعالى: ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، أي لا يذكر بعضكم بعضا في غيبته بما يكره، سواء كان الذكر صراحة أم إشارة أم نحو ذلك، لما فيه من الأذى للمعتاد. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قيل يا رسول الله ما الغيبة؟ قال: ذكرك أخاك بما يكره. وقد شبه الله تعالى الغيبة بأكل لحم الإنسان الميت للتنفير، وهو أن يحب أحدكم أن يتناول لحم أخيه ميتا، لحم أخيه بعد موته، فكما كرهتم هذا فاجتنبوا ذكره بالسوء غالبا. أيها الإخوة، تحث هاتان الآيتان على التحلي بالأخلاق الحميدة، وتنهيان عن الأخلاق الرذيلة. وللأخلاق الحميدة والرذيلة آداب دنيوية وأخروية. أما ثمرات الأخلاق الحميدة والرذيلة فهي محبة الناس واحترامهم، سلامة القلب وراحة البال، النجاة من عذاب الله. ومن آثار الأخلاق الرذيلة تفكك العلاقات الاجتماعية، قلق القلب وتعاسة النفس،
البعد عن رحمة الله. أيها الإخوة، قد فسرنا أمامكم تفسير الآيتين تفسيرا وأهمية وفقها، فارجو أن يستفاد منهما. علينا أن نجتنب هذه الأمراض الستة التي تشير إليها الآيتان، وفقنا الله وإياكم للتخلص منها والابتعاد عنها. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، إلى آخر الآية الثانية. رئيس حفلة الكريم، أصحاب التكريم، لجنة التحكيم، وإخواني في الدين، إني قد تلوت آنفا قطعة الآية من سورة الحجرات، وهي أيضا تسمى سورة الأخلاق والآداب، فقد أرشدت إلى آداب المجتمع الإسلامي، وهي سورة مدنية ذكر الله سبحانه وتعالى في هذه السورة الآداب الحميدة والمكارم الجليلة النبيلة التي ينبغي للمسلمين أن يختاروها ويتحلوا بها. هكذا قد أشار الله سبحانه وتعالى في هذه السورة إلى الخصائص الرذيلة الشنيعة التي ينبغي للمسلمين أن يجتنبوها كل الاجتناب. فهاتان الآيتان تتضمنان 6 خصال رذيلة: أولها السخرية، وثانيها اللمز، وثالثها التنابز بالألقاب، ورابعها إساءة الظن، وخامسها التجسس، وسادسها الغيبة والنميمة. إخواني في الله، إن روح المجتمعات الإنسانية تدور حول هاتين الآيتين. فقال الله تعالى في الآية الأولى: لا يسخر قوم من قوم، أي لا يهزأ ولا يحتقر. السخرية الاستهزاء والاحتقار، فمعنى الآية النهي للمؤمنين عن أن يستهزئ بعضهم ببعض، وعلل هذا النهي بقوله تعالى: عسى أن يكونوا خيرا منهم، توجيه الخطاب للمؤمن على أن ما يتلى عليه فهو من مقتضيات الإيمان، وإن فقده ومخالفته نقص في الإيمان. وبعده قال: ولا تلمزوا أنفسكم. اللمز العيب. قال ابن جرير: اللمز باليد واللسان والعين والإشارة، والهمز لا يكون إلا باللسان. وبعده قال: ولا تنابزوا بالألقاب. المراد هنا التلقيب السوء، لأن النبز مختص بالتلقيب السوء. فمعنى الآية: لا تتداعوا بالمكروه من الألقاب، ولا يلقب بعضكم بعضا بلقب يغيظه. وبعده قال: بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، أي بئس الاسم الذي يذكر بالفسق بعد دخولهم في الإيمان. وقال تعالى في آخر الآية: ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون، أي ومن لم يتب عما نهى الله عنه من الأمور الثلاثة فهو من الظالمين. فيه إشارة إلى أن التوبة فرض على العباد، فالواجب على العبد أن يتوب إلى الله تبارك وتعالى ويخرج من حق أخيه المسلم باستحلاله والاستغفار والصلح له مقابلة على ذمه. وقال تعالى في الآية الثانية: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن. الظن يكون بين الشك واليقين، فمعنى الآية
يا أيها المؤمنون بالله ورسوله ابتعدوا عن كثير من الظن لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث. وبعده قال ولا تجسسوا. التجسس البحث والتفتيش، البحث والتفتيش عما ينكتم عنك من عيوب المسلمين وعوراتهم. وبعده قال ولا يغتب بعضكم بعضا. قد فسر النبي صلى الله عليه وسلم الغيبة فقال ذكرك أخاك بما يكره. وقد شبه الله سبحانه وتعالى الغيبة بأكل لحم الإنسان الميت للتنفير، فإن لحم الإنسان مما تنفر عن أكله الطباع الإنسانية فضلا عن كونه شرعا محرما. وقال تعالى في آخر الآية واتقوا الله إن الله تواب رحيم، أي واتقوا الله فيما أمركم به ونهاكم عنه. بعض الأحكام مستنبطة من الآيات. حرم الله سبحانه وتعالى بدلالة النهي في الآية الأولى 3 أشياء. كذلك قد حرم الله سبحانه وتعالى بدلالة النهي في الآية الثانية 3 أشياء. ومن فعل ما نهى الله عنه منها فذلك فسوق وهو لا يجوز. وضح الله سبحانه وتعالى في هاتين الآيتين آداب المؤمن مع المؤمن ومع الناس كافة، فينبغي لنا أن نتحلوا بهذه الآداب الحميدة. أخيرا ندعو الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى. أكتفي بهذه الكلمات. ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم إلى آخر الآية الثانية. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وبعد، أساتذتي الكرام وإخوتي الأحبة، إن هاتين الآيتين تهدفان إلى تطهير المجتمع الإسلامي من أمراض خفية مدمرة: السخرية والتنابز بالألقاب وسوء الظن والتجسس والغيبة. فهي دعوة لبناء مجتمع قائم على الاحترام والتواضع وحسن الظن وصيانة الأعراض. أيها المستمعون، لقد تنوعت الروايات وتعددت الوقائع التي ذكرها أهل التفسير في بيان أسباب نزول هذه الآيات، ولكن لا مانع من تعدد وقائع النزول، لأن العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. فقوله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم إلى آخر الآية، نهى الله سبحانه وتعالى في هذه الآية عن السخرية. ما هي السخرية؟ السخرية كما قال الإمام القرطبي رحمه الله هي الاستهزاء والتنقص، وهي خلق مذموم يتنافى مع الإيمان. أيها الأحبة، هذه الآية تربي المؤمن على احترام إخوانه وعدم تحقيرهم، فربما تراه فقيرا أو بسيطا يكون عند الله أكرم وأتقى منك، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال رب أشعث أغبر ذي تمرين تنمو عنه أعين الناس لو أقسم على الله لأبره. فالسخرية لها أقسام كما قال الإمام القرطبي رحمه الله. السخرية قد تكون باللسان أو بالإشارة أو بالعين، وكلها داخلة في النهي. وتخصيص
ولا نساء من نساء يدل على دقة الشريعة في حفظ مشاعر الجميع رجالا ونساء. وهكذا يأمر الله سبحانه وتعالى في هذه الآية ويقول لهم المؤمنين ويقول لهم ألا يعب بعضكم بعضا ولا ينادوا بألقاب تؤذي إخوانهم، لأن ذلك يفسد الأخوة ويهين كرامة الإيمان. قال البيضاوي رحمه الله: في الآية دلالة على أن التنابز بالألقاب فسق والجمع بينه وبين الإيمان مستقبح، فمن استمر على هذه الأفعال القبيحة ولم يتب فهو من الظالمين. فقوله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إلى آخر الآية. أيها الأحبة، الله عز وجل يدعونا في هذه الآية إلى تنقية القلب من سوء الظن، وتنقية العين من التجسس، وتنقية اللسان من الغيبة. قال الحافظ ابن كثير: الظن السيء بدون دليل يعتبر كبيرة من الكبائر، لأنه يحكم على النيات، وذاك من شأن الله وحده. ونهى الله سبحانه وتعالى عن التجسس، وهو تتبع عورات الناس، فمن تتبع عورة أخيه تتبع الله عورته حتى يفضحه في بيته. نهى الله سبحانه وتعالى في هذه الآية عن الغيبة. قال الإمام الرازي رحمه الله: الغيبة فيها جمع بين ثلاثة ذنوب: ظلم، كذب، واغتيال معا. فكيف يرضى مؤمن أن يأكل لحم أخيه الميت؟ إنها صورة مقززة أراد الله بها أن ينفرنا من هذا الفعل البشع، أي كما تكرهون هذا طبعا فاكرهوا الغيبة شرعا. فأيها المستمعون، إذا أردنا أن نعيش في مجتمع طاهر فلا بد لنا أن نؤمن بأن كرامتنا في تقوانا لا في أجسامنا ولا في أموالنا. فالحذر كل الحذر من أن نهدم بلساننا أو بأفعالنا ما نبنيه بالصلاة والعبادة. أكتفي بهذا القدر، وأخيرا ندعو الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله واحد الديان الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وأكرمه بالعقل والفهم والتبيان، وفضل أهل العلم على سائر الخلائق بالفضل والإحسان، وجعلهم للناس كالنجوم في دجى الليل والظلمات والفتن، وكرم الإنسان بالإيمان والإحسان، ونهى عن الفحشاء والمنكر والبغي والإيذاء والاحتقار والسخرية والعدوان، وجعل ميزان التفاضل التقوى لا المال ولا السلطان. فإن هذا المجلس النبيل يذكرنا بآداب القرآن، ويعرفنا بسمو الأخلاق في الإسلام وأصول الإحسان، وما أهوجنا في هذا الزمان إلى تزكية النفس وتطهير الجنان. وقد قال الله تعالى في محكم التنزيل وهو أحكم القائلين في البيان: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم إلى آخر الآيتين. يا أيها الذين آمنوا، هذا النداء من الله للمؤمنين، وهذا النداء يشعر بأهمية بما بعده، وكأن الله يقول: إن كنتم مؤمنين حقا فاستمعوا قولي وعملوا بما أوصيكم به. لا يسخر قوم من قوم، أي قد يكون أولئك الذين يسخر منهم خير عند الله وأتقى وأكرم وأحب إلى الله. وهذا تذكير بعدم الغرور والاحتقار، فإن المظاهر لا تدل دائما على الفضل. وقيل أفرد النساء بالذكر لأن السخرية منهن أكثر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم:
رب كلمة تحوي بصاحبها في النار 70 خريفا ولا تلمزوا أنفسكم اللمز العيب وقال مجاهد اللمز الطعن وقال الضحاك اللمز اللعن وقال ابن جريج اللمز بالعين وبالإشارة وباللسان والحمز لا يكون إلا باللسان ولا تنابزوا بالألقاب المراد هنا اللقب السوء وقال المفسرون هو أن يقول يا فاسق يا كافر وقال عطاء رحمه الله كل شيء أخرجت به أخاك من الإسلام كقولك يا حمار يا قرد يا خنزير بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان أي بئس الاسم الذي يذكر بالفتن بعد دخولهم في الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون وإن لم تتب على هذه الأعمال الرذيلة فأنت من الظالمين يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم الظن هو مجرد التهمة والتهمة على المسلم إثم والتهمة على المسلم إثم لأن المتهم ليس عنده دليل فكأن يكذب عليه ولا تجسسوا البحث عما ينتكم عنك من عيوب المسلمين لتبين للناس ولا يغتب بعضكم بعضا قال النبي صلى الله عليه وسلم في تعريفه ذكرك أخاك بما يكرهه أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه أي فكرهتموه لأن الميت لا يعلم بأكل لحمه كما أن الحي لا يعلم بغيبته من اغتابه واتقوا الله بترك ما أمركم باجتنابه إن الله تواب رحيم أكتفي بهذه الكلمات